Guys، شو اسمه، من كنت ادور، يعني احاول اغير وياكم البيت، ففتحت هذا ولقيت محبس، وهذا cute، oh my God، حبيته. هنا الاشياء اللي ما منها ام فايده، ماكو، ما اريد اغاني. المهم، طبعا حاخذ المحبس وهذا، انه حلوين، مناسبين جدا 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 جدا. والان هيا ننتقل. المهم، طبعا اني شوي ما ابي احل، لانه طبعا يعني هسه انا قاعده، ف yes، هنا عندنا بزابين بزابين، yes، stop، شو كاميرات، حركات حركات، I like it. نحطها هنا هنا. اعشق الشوي، انا بنوتة تعشق الشوي، بس صح ما مجربتها بحياتي، بس احس انه هو جيد. احاول اقح، بس دائما ما اقح. شلون يعني؟ ما اريد اقح واجد. شلون هسه حيكفي؟ قلت عرفت انه ما راح يكفي. زين، ما يكفي حتى بالايد. نروح للمخيم. bunny bunny bunny، يوسف، اغاني dark وايد حرفيا. okay، ما علينا. هذا ما تفتيش، حبيت. ايه، لا لا، مال حراس، اعوذ بالله. لك شنو؟ صوتيات غريبة عجيبة. اسفين يا اخي، اسفين. كحة، مكياج، ذكرت شرارة، مكياج، مو مكياج، مكياج. احب شرارة، like lovely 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 lovely. طبعا هنا اريد اسوي كذا بنوتية كوتي مدمرية. وين باقي الناس؟ وين باقي البشر؟ لك ايها البشر. okay، هنا كذا. هنا عندنا للي قاعد هيك. oh my goodness goodness، لازم اشيل كل هذا. لا اله الا الله، لازم اشيل كل هذا. يلا يلا، ما راح يستغرق شيء، بس لازم نشيل هذا اللي حيستغرق كلش. okay، فحسرع، احط اغاني، حتى لو احط اغاني، حتى لو copyright، ما ادري ليش اريد اخذ ban، ما ادري. ومن الانفاس الهوى يشمون، ومن الانفاس الهوى يشمون، ووراهم طب نافع هواهم شمه. حبيبي حبيبي هونتي يا صمني. غالي guys، بس كم شغله واخلص. اريد اشيل هذا، هذا مال بيت، و go to زبالة. هنا مفتاح البيت، حيكون مفتاح البيت يمن يم منو؟ اكيد اكيد ثم اكيد اكيد اني مختنقة. يعني شنو متوقعين؟ طبعا اني. ويا شدين، اذا مثلنا وقلت اريد مفتاح البيت ما بك. ضحكة الشر، ضحكة شر. اي، طبعا بدي اسوي المكان، الحركات الحركات هذا. oh my God، oh my God، so I like it. هنا ما يصير احد يشوف، وهنا تو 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 نحط هذا، yes، بعد هنا أنا غلط، حركات حركات. هنا أنا لازم أحط شو يسمونه، هاي الجامعة أبدا مو حلوة، ما تعجبني، خايسة. حط وياها هيجي شرفت. هاي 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 quality، احط، اي اي، صارت زينة. بعدين اروح الحمام، احط، لا يا اروح الحمام، اجيب التواليت، ال toilet، احطه هنا وجوا الزبالة. ليش فرحت من قلت زبالة؟ ما ادري، حسيت اني فرحت. هاي شنو؟ مال المعوقين. نحط هذا الابيض، جميل جدا جدا جدا، صح انه خايس. يعني سلكوا سلكوا لو سمحتوا سلكوا. حجيب انواع لهذا، وطبعا من تلاني القحة، ما ننسى غرفة جولي. كم مرة اقح؟ حسبوا. غرفة جولي جولي جولي، حطينا هنا بوردي. لا لا لا، هاي هاي هاي، هذا اللون يطلع كت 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 كلش حلو. احس لو اخليها مو بينكية احسن، او لا لا، ما شو احط هاي القاع خشبية طبعا، يعني اشياء مو خشبية، اريد احط هيك cool cool cool. باع، جت لي فكرة. هنا حتكون غرفة جولي جلجولي جلجولي. لا تسألوني ليش، على مود هنا المصورة، هنا للمذاكرة. ماشي، okay، سلكوا. طبعا راح احط هنا، اقصد هنا، لانه ما راح يبين الدرج، لازم ابدا ما يبين الدرج. باعوا، هنا تيجي تقعد ترتاح، واحط لها قاعدة يا كرسي، احط هذا، احط شنطتها والعابها. طبعا لازم ازيد غراض جولي لانه صار يعني خطية خطية. هنا للتصوير وهنا على مود تنام. شوي انا اسوي وارجع لكم. و this final look، طبعا look يعتبر مو final look، بس هذا اللي قدرت اسويه. بعد ما نكمله انا راح اسوي لكم finally final look، final look. هلا خليها تقول، خليها من هنا. yes، هنا عندنا مكان المصورة لما تشتغل، مصورة جولي تمنتج ويجي. هنا الحمام طبعا ما كملته صح، يعني انه مبين فاضي فارغ. هنا عندنا اغراض كمل ملابسها. هنا عندها الشاي، الماسكات وحركاتها. طبعا ما كملت، فلازم احط سرير، احط لهم سرير هنا، سرير. احس هنا مو زين، لازم شوية ابعده الموت احطه. راح احط طابقين او لا لا، احطه هنا. وين احطه؟ يا الله، هسه جت الفكرة، احط جوا مطبخ ويم المطبخ مكانهم النوم. good job. طبعا اذا اني وشدن قعدنا نمنا سوية المشاكل حتخلص؟ no no no. طبعا لو هسه يصير ما راح نبطل، حرفيا ما راح نبطل، راح تشوفوا كل يوم مشاكل. وهذا البودي جارد ما منه اي داعي، بس يدافع عنها، يعني يدافع عنها بس برا بالبيت. هاي يجي واقف دائما كل يوميا ما يتحرك كأنه صنم. انا حرفيا حرفيا ما مخلصه، باعوا، ما مخلصه، بس هنا وباقي شغلات ما خلصتها. فانا راح احط الزباله ويجي، وهنا خليت المصريه تراقب، المصري المصري. احط هنا واحط فد ورقة تيجي، اي شيء ورقة. طبعا احط هيك مفتاح، اي مفتاح، حرفيا هيك اي مفتاح، ومطفأة من باب الاحتياج، يعني هيك. وهاي هنا الكاميرا لازم افتحها. هنا لازم احط للاحذية او شيء هيك. هنا هسه وصلنا، شفتوا؟ هسه راح ناخذ هذا ونروح على مود نكمل رحلتنا. انت ايش تعليق؟ ايش رايك؟ ايش رايك؟ وراويكم البيت الجديد اللي انا سويته، وهذا اللي كرسي مال ورده. طبعا رديت احطه هنا فنسيت، راح اعدله. شفتوا؟ طبعا انا سويته والله، voilà، حبيته، او خاصة انه طفل طفل، يعني على اساس بس اي شيء. يعني انا هنا انا ملابس كبيره يعني لجولي كلش حلوه. وهنا تاج، تاج راسي، يعني وصلت التاج وين احطه غير راسي؟ هنا والله صار كلش حلو. هنا والمواعين، طبعا المواعين على اساس انه تنغسل، ما اقدر اغسلها، شلون؟ هم احطه هنا. I like it. okay، المهم نحط اغراض من هيك، نحط هيك مخدات هنا مال new، هنا للتنظيف العميق. لو تركزون كل شيء وردي لانه هو تحدي طبعا. هسه باعوا، هنا البريد والكراسي، هنا ميك اب، مكياجو، حرفيا اخذ هذا وهذا وهذا وهذا. طبعا نحط هنا كرسي، لا تسالون ليش، بس هو ما ادري ايش احط هناك. المهم اوه رسالة حركات، راح نسوي ال finally look. متحمسة. okay، اول شيء عندنا هنا بريد، هنا عندنا الزبالة هي اسرائيل، ما علينا هذا. وهنا عندنا المراقبة المصرية، طبعا تفتش واكو بي خطأ فتشي تكون صحنا. وهنا عندنا الطابق الثاني، بس بعدين حنوريكم اياه. هنا عندنا المطبخ، هنا اكو من هنا ال candy ومن هنا الاكل الصحي. هنا عندنا هيك مطبخ صغير ويا انا ناشف عمود يعني من وجهنا يصير بماي نشف. وهنا عندنا طاولات للاكل، وهنا عندنا الام الكامله، الام كامله، للام كامله والابن الجديد. اه نسيت انه هم توأم، نسيت انه هم توأم، oh my God. فيعني قاعدين هنا. المهم نرجع لموضوعنا. هنا عندنا التلفزيون، طبعا هذا الريموت لقيته من المستشفى، والباقي بعدين اقول لكم. يعني اللي يريدون سالوا سالوا، واني اكتب لكم بالتعليقات. طبعا كل شيء مجاني لان انا ما عندي فلوس، يعني ما اشتري، يعني مو اقصد فلوس ما اشتري. ان هنا هاي مجانيه، I like it. هنا هاي مجانيه من المدرسه، مال الالوان، علبه الالوان. وهنا هم مجانيه لقيتها موجوده باي مكان. هنا للتوأم اثنين عم تشيلهم امهم. هنا غرفه كامله ونس، طبعا فراش كامله ونس، ماكو مكان. هنا عندنا المكان، هنا نشوي شوي شوي شوي. هذا الطابق الثاني، عندنا غرفه كامله، لا يا لا يا شدن واني وشدن. طبعا هنا عندنا مكان مال تصوير، هنا عندنا هذا بركات حيوان اليف، وعندنا الفلوس اللي ما تنتهي، وهنا عندنا مفتاح البيت، طبعا حيكون يمي، ما راح نعطي احد، وبخار ويجي وميك اب، طبعا الميك اب حيكون هنا حتى الي ولها. هنا عندنا ملابس شدن اللي ماخذ المكان كله، وتليفونها مال ارنوب، وملابسها وال Hello Kitty، وطبعا ما ننسى المشط والملابس الحلوه والما ادري شنو. وهنا عندنا شدونه، طبعا شدن من هنا للاسف يعني ما خبرتها. عندنا التليفون هذا مال نوكيا، وهنا يعني ينتجون او يشتغلون. وهنا التليفون مال الالعاب، و yes، مكان كامل اونس القديم، بس هي بعض التفاصيل هاي وهذا حركة. وهنا عندنا الحمام الجميل الجديد الجديد الجميل العزيز. yes، عندنا اول شيء المسكنات اول شيء يعني، هنا عندنا المعقم، هنا عندنا شامبو يعني نستحمى، هنا حاطه مال هاي اللافتة، هنا الاثر اذا صار بينا شيء، هنا يعني مالت شو اسمه هنا، يعني شلون اشرح، بس هو هم الحمام في شيء مهم للبسه. هنا انا ما ادري شنو هذا مال اللبس. يلا، هنا عندنا مكانها مستر، بس هو يعني مجرد منظر. وهاي اللي تصور الجولي، هنا تمنتج. المهم عندنا جولي مكان الدراسه مالته، وهذا تليفونها وملابس كذا. كويس وبس، bye، ان شاء الله استمتعتوا. لحظه، بديت انسى مكان الوردي. طبعا حطيت اضافات وطالع يجنن، صدقوني يجنن. طبعا راح اسوي بيت الخالة سميحه، نسميها سميحة ولا مديحه؟ مديحه او حمدي، كيفكم كيفكم، قولوا لي شو اسميها وابشروا. طبعا هاي شنو؟ اي طبعا عندنا اي فاصل ونواصل. اي هنا عندنا الميك اب مالتنا يعني، والملابس كلها وردية مثل ما شدن اللي بالبيت موجوده، وعندنا مواعين وحيوانات واكيد وحركات وبركات، وقاعدة cute، طفل cute، طفل طفل حاطله، وهنا خاتم cute، وهنا تاج راسي، وهنا يجي هذا القرش الالعاب cute، اساس انه جوبي طفل. هنا يعني الاطفال التوأم الاثنين، فراح اشيل هذا الولد اشيله لانه ما راح راح يكون توأمين. وهنا عندنا مثل المطر مطار مطار، وهنا مكان الطفل عم يجيب شوية يتشمس. و yes و bye، مو bye bye، بس bye، ان شاء الله الفيديو.